أفادت مصادر إعلامية إسبانية أن 70 مهاجرا سريا قاموا صباح أمس بالهجرة إلى جزيرة الصفيحة المحتلة والقريبة من شواطئ مدينة الحسيمة. المهاجرون التحقوا ب13 مهاجرا آخر كانوا قد قدموا إلى الجزيرة يوم الأربعاء الماضي، بينما كان قد تم نقل 3 نساء و3 أطفال إلى مدينة مليلية. ويبدو أن طريقة الهجرة هذه ستصبح هي الأكثر رواجا بعد أن اكتشف المهاجرون السريون أنهم بقدومهم إلى الجزيرة يضعون الحكومة الإسبانية التي تحتل الجزيرة في مأزق، حيث ستضطر إلى نقلهم إلى مليلية وإسبانيا، وهذا ما يريدونه، أو تركهم يموتون جوعا وبردا، وهو الأمر المخالف لحقوق الإنسان ما دامت إسبانيا تدعي أن الجزيرة تابعة لها. يذكر أن مدريد تتفاوض حاليا مع الرباط من أجل المساعدة في إيجاد حل مناسب لهذا المشكل.